مريم كاينه. هذا يوسف يمشي يحس يمشي مع مريم وانتيا. آه. ايوا صح. ويلا خالتي انتيا بوحدك. السلام عليكم، اش اخباركم؟ ويلا دابا ما بغيتيش تمشي. دابا بغيت عكر انا وداك الشيء. اي الله يسلمك. ايوا صح. الله يسلمك، الله يعاونك. نشكر على وجهك إن شاء الله. 12 ان شاء الله يا ربي. ما فيقناكش هي اصلا. هاي كبيده دابا تساليت، هذا نقول لكم لاباس عليكم بخير، اش كتعاودوا؟ المهم حنا غادي لواحد البلاصة، يلاه نديكم معنا. غنمشي اختي نقصر ان شاء الله مع واحد الناس، نمشي اختي نرغبهم ونطلبهم. المهم يلاه معنا، غادا معايا ماما وداك الشيء. زيد اختي نديكم معنا اختي، راه بغيت نتصالح اختي، انا مدلوله. يلاه زيدو نمشيو. المهم الكبيدات حنايا دابا قدام الباب كنتسناو بابا باش يدينا. لا خويا. داز من هنا، طليت عليه خفت ولا يمشي دازو. ودابا هو راه هو تيولي تيغلي، عارفه هو راه دمو سخون، ولكن هو راه ما دابا طلب منه السماحة. هاكا داز من هنا، شوف فين مشى. الله أعلم. شفتوا الجبلية سميتهم الساقه، شي بروات مع الساقه. علاش معصبة؟ بنادم خصو غير وليد. انا عندي غورة دي انا. والكبيده ديالي. فكرية انا عندي. ايوا الفيديو اللي دارت معاكم امي ديك النهار في حي الفتح قتلني بالضحك، قتلني بالضحك. انا ما صوني ليها جوان. ما عنديش التعبير. اش كيبقى فيك؟ وقنينه وقنينه. سير جيب لي، سير جيب لي انت باش تدوقي معاه. وصافي عندي. يلا زيدوا. غنمشي واش غتجيب لي الله دابا. لا ما بغيتش لا. تما كاينه بلاصة الماكلة ياك. قول لي انا. الماكلة بنتي خذوا سندويتشات من هنا انتم والله. اويلي تما عرفتي شنو؟ خصنا غندورو ندورو نشوف بحالنا. علاش اختي مالنا حنايا خارجين خرجت اليهود ولا نمشيو حنايا ندورو في الشارع؟ نوصلوا عمتي، نوصلك عمتي صافي، مشات تمايا وديك الساعة شوف شي حاجة ديال شي طون ولا شي حاجة. ليت شكليتي الصباح وليدي. الماكلة غالية تما صاحبي، راه تدير triple تما كاين. لا واش دانا حنا تمايا صاحبي، حنا من الحانوت. ما كاينش الحانوت تما. حنا ما غاديش الطريق، ما كاينش الحوايج في الطريق دابا. دابا غير نشريو ماشي سناك، نشريو عا بوكاديو فاش حنا نمشيو صافي ماشي. بقاو تما بالجوع، انا راه ما وشي يا واكلاش. صاحبي لا اصلا ما كسح. فطراش. ما فطرش. خوالك كاع دابا خويتي عبرتي ما فطرتيش وليدي انت. دير واحد القضية، خذوا من هنا شكومير وخذوا من زيد نور الدين دينا تنتمبا ما تبقاش تهضر، قلت لك زيد صافي. ماشي حتى تما في الطريق. صافي يلا زيد نور الدين بلا هضره انت ما ما تبقايش تهضري. واش كشي واش كشي مالك تتهضري مالك يا الاخرى؟ اش تقيدي فيا انا بقرا ولا؟ مالك اللي نتايا؟ انا فرحان. فرحان؟ ايوا مزيان شتي. انا هنا كي حديقة حيوانات. هنا فين كاينه الحديقة تشوف الحيوانات. إيه. واخا. ورا وعرفت سنة. طيب parking. خلوه هنا، خلوه. مخلوع؟ خلوه. علاش مخلوع؟ الله يستر مالك وليدي. خلوه. ما تمشيش حداهم. غتشوف حيوانات كبار ديال بصح اللي عمرك مشيتي للحديقه وليد تتشرجم بابا. طلع داك الزين. انا مخلوه هنا. ايوا لا لا مخلوع. خلوه. شو هذا كاع ما كيت. ها؟ حلوا علينا الباب. تما هذاك بلاتي بلاتي دير هكا عاد حل. شي طوماطه. لا ما نعطيك ما نعطيك. يا عامرة. نعطيك. واو. يلا زيد. عمتي وماما مع شحال غيدخلونا كاملين. المهم ماشي مشكل، نشوف ولاش كيدخلوا في عبور. فين هي؟ يلا ماما شوف واحد الاسد كاين الصاد الى جاكاتا. بلاتي ليس بلاتي بشوية باش ما تلفش. هنا السبع. وهذاك هذه بالعاني هذاك السبع. اجي نصورك حدا تا هو لابس ديال المغرب بحال يا اختي يا اختي. المهم بعدا انا ري صورت لكم عش انا تابعني الغيط الخوت شي حاجة عندي خصني ماشي هي هذيك، حق الله العظيم. انا راني ما يمكنش. المهم دخلها من هنايا ياك. هاي حديقة الحيوانات الرباط. وهذه ماشي فيها شي ريحة عمتي. لا شتي قرابين لهيد الشاطئ. ماشي الريحة ديالها. واو. ولا اللي حولي عنده بحال هذا. منين عندك حتى حسابك اللي شوف هاد الورق ديالو. 450 درهم. 9000 ريال. 9000؟ اللوز بصح. والله حتى 9000 ريال. وراه 90 درهم الواحد. عائلة تيقول لك. لا ما كاينش عائلة. لا 90 درهم الواحد. درهم شي دابا خلي كلشي يمشي يقطع انا. شحال قطعت اش دير؟ عائلة فيها خمسة كيتسمعوا 5000 ريال. لا. دابا تيدير ما بغاو. لا ما كاينش هادشي ياك. حيت قريت حدا واحد الباب عائلة. ما بقاش داكشي. هي وليداتها ماشي عائلة، عيالات كبار. شكرا خويا الله. ايوا ماشي مشكل يا اختي يا اختي يا اختي ماشي مشكل يا هاني. يلا زيد عليت اجي تشاف خاطر السيليت ماشي مشكل ياك السيليت. ليت راه فرحان. ليت فرحان ماشي مشكل الدنيا هاني. كانوا فرحان قال لك. هو صافي هو فرحان داكشي اللي بغينا. ديال الحديقة شوية عليك. المطعم ليت بشوية. كديرنا بحال مشيتي تدخل. بشوية عليك بشوية. الماء واش بغيتي انت الماء؟ وقيلا la piscine كيعوموا بها في الصيف يمكن. لا ويلي على عمتي كيعوموا في راه ديكور هذا. ياك يدي دير اسبوع اترك دير اسبوع. هذا كيجيو يعوموا فيه السبوعه. ايه لا لا كيعجبني. اول مرة غير اجي معايا باش ندخل نوريك انا السبوعه. ها انتم يا اختي الحديقة. صاحبني خصني ندير بالواحد. شوف الله جات معايا فلوس. 50 درهم جاتني قاصد. يكون صحاب لي هكا لا. لا خير عادي عمتي. قلت لها عمتي ما تعصبوش معاها. دوز مع بابا. بغيت انا ندوز مع بابا. اويلي بغيتي تدوز بوحدك؟ يلا سير تخشى دوز بوحدك. بغا يدوز بوحده. يلا ادخل. يلا زيد نقص. لا صافي راه هادي انت الصغار كيدوزو من التحت. ما بغاش يدوز مع بابا. صافي. وي انا راه ما واكلاش بعدا جاية في الجي. ناري طاح لها ايفون وما قلباتو ما والو. شتي الناس اختي من العقيد. يلا سير. يلا زيد. ولدي لابس الاحمر. صافي شيري شي صافي. يلا سير. صح بنتي. شوفوا هاد الحيوان اللي كاين هنايا. شنو هما هادو؟ هادو باليات تاع، هادو واقيلا القروده. جرمات فيهم شي حاجة هنا، قروده يمكن. لا، القروده يديروا من الشجر واقيلا. شوف شنو كاين. يا ليش دي معاك للدار؟ يلا اجي نجبدو، اجي. ما عندكش كدير تجبدو. تجبدو. الاخر شيف لي، الاخر شيف لي، الاخر شيف لي. شو؟ لا والله لا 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 راه ما كيفلو بعضياتهم شي وليداتهم. لا والله قصة. هذاك راه بابا، ليش؟ هذاك راه بابا وماما هذاك ولدك. عائلة. لا، هادو راه عائله، هادو عائله، عائله. يا شوف كيلعب. الا كاين جاد راه مصور معاه كيبوسو كاع ما خايف منه. تدي لمراكش. لا، طنجه. شنو كاين داك الجهة؟ تما كنا الصباح. شوفوا جينا شفنا هادو عاوتاني البنات، غنوريكم الحيوانات اللي كاينين كاملين. زوينة الريحه، ريحه القناة زوينه. يلا زيد شوف الطيور. لا تخافش. عندنا في العودة، عندنا في العودة. بابا. عند برا. يلا زيد اجي. بعدا. شوفوا البنات الطاووس. علاش تنبقات الزفره؟ الزفره كانت كتشمها من راه تعرف سميتو، راه كيدور. واش عندك؟ زوزنا خولا فيلا فيلا. اجي اجي عندك. واجي عندها فيلا. اجي عندي اسئله. الدلمة الدلمة. عند الماء. عندهم. الله غيجيبك القرعة الماء تشرب كاع. سيره داير الله. لا، هو بغا يفكر اللي بغا يجيب لهم يشربوا، فهمتي؟ وعسيله هنا. الدلمة. شوف سبحان الله العظيم. سبحان الله، عرفت سميتو. اللي كان سميتي. يلا مشينا شوف. كان في الله في الدار هذا. الله خلا ولا. خصني نجيب جاد هنايا والله. ترى خصني يجيبوني. ترى خصني يجيبوني وانت راه كاينين اصلا. نعاود خصني يجيبوني، ما متاكدش من راسي راه كاينين هنا. قناة تكوين. أنا القرعة. ماشي القرعة ديك. ماشي القرعة. عا باش يجي عندهم. أنا القرعة. ما عنديش قرعه، ما عنديش والله ما عندي. نجي. ولا على قنافد هذا كنفوت هكا. سبحان الله العظيم. هذه هي مرت القنفود. اولا تسمح ما جاني باش تهزك خلع. كنفوت بيض. بحال القنفود اللي جبت لك في الدار داك الكحل. كنفوت بيض، كنفوت بيض. سبحان الله يا الناس. تيطلق الشوك ديالو بالليل كيجمعو بالليل. لا، هذا بحال دابا يقرب لي سبحان الله العظيم شي حيوان تيضربو بداك الشوك. ماضي عنده داك الشوك. راه ولدو صغيور سي. كيرضع. أسن. ها ولدو صغيور. أسن. ها عندك. طنيفة فيها. وقول لي بعدا واش عجبك الحال؟ انت فرحان؟ صافي، هادشي اللي بغيت. بابا حنا ما جيناش الحديقة ملي كنا صغار. لا جينا ليها. ايه واش تا ولدي. هذيك القديمه. القديمة ملي كنا صغيورين. باقي. ما عقلتش. باقي. هناك وتحمرت مريم مليكة. لا، الحديقة القديمه. قديمه، راه طلعت لي في راسي قديمه. هذه اول مرة جيت لها سوريا. اول مرة خويا كندوز من لي كنشوف الكبيحه كنكرهها. ولكن دابا عمتي ما كنا لا ريحه لا والو. انا ما كبانش ليا. ايوا يا ها هو عاوتاني هذا كاين عا هنايا على يحينو طاوس حيت ما كياديش. هليت هليت. شوف راه يقدر الواحد يطلع من هنا ويدخل لداخل عند الحيوانات. علاش؟ عرفت احنا جايب اخويا سرنا اخويا. دابا نقول لك واحد الحاجة باش تفهم الشي، راه الناس اللي كيجيو هنا راه كيجيو الناس شوية بخير عليهم، راه حيت حنايا مزلوطين. شو هاد الدخلة شحال دايرة دابا؟ جبناكم هنا وندمونا. شي ديك القريعه الصغيرة الماء ديال 2 دراهم اللي كانت سميه خدامه في لاكارا، كانوا كيبيعوها ب 120، هذيك الصغيرة. البلاصة اللي عاوتاني هذا راه كل غلا. هو كل حاجة بحاجه. ليت راه خبي لك القرية. خبي لي القرية. حن باش انا هاد انا كنصور. كوليها كوليها. راه نهز هذيك، راه نهز هذيك، راه نهز هذيك. هاد القرية شوية ب5 دراهم. هادشي داك راه مشينا تغدينا به من هنا، وانا كنت باغا نتغداو وانتم كتخسروا في هادشي الخوار خاوي. هي راه كنت عندي انا، خليناها بداكشي. اه ليت، فين هو العام؟ ليت. النمس المصري اشدو في ال finale هذا. يا كمان لا، انا كيخلعوني يعني، عندي فوبيا منهم. هذا هو القنفذ. شوفيني مشات جبت هو. القنفذ البارح شافنا جينا هو يمشي ينعس، طالع عليه بنادم في راسو. لا ماما تفيق تلقى هذا في الدار. هو كان داك القنفذ اللي جبتي كان كيتسارع. ها هو، لا ماشي عسيله هذا. عسيله، هذا عسيله ولا ماشي عسيله؟ هذه بانت فيها حامل، كانت مفوضه. هذه قنفوذه برية وقلم ونعرف يا تغلى، انا دايرين انا زي شوف، ها هو القلب، ماشي عظمه ديك الشوكولاته. يا ويلي يا ويلي، ها شوكولاتة وليدي، ما بغيتيش ناكلو انا من كل هذاك والعظم تبلو فوق راس حمزه. ولا كاينه شي حاجة مخبيه في الغار؟ انا غار، ممكن انت غار. ها هو غار. ايه. كاين شي حاجة. اما الغار هنايا. كان مخبيه تما شي حاجة. خارجه طول، خارجه طول. باش تخرج. خارجين كون الشيء هي السحليه، شوف. اه السحليه. ديال كولا. عندك تضرب راسها مع عندك حدا راسك. اه ماما، انا فايزه ما فاطعه. اجواء زوينة بنفس الحديقة. الصراحة انا الدخلة غاليه، 90 درهم الواحد. عرفتي باش قالت لي تصدمت، بحال انت دايرة نضاضر عينك باينين زوينين، يمشي لك نيشان العين. ليا. اذا كيبغي ياكل مموت العين. هذوك كتزرعي الذرة في الطريق. اما مركز خويا. هذوك كتزرعي الدرا. واخا باب غير الطيور هنا وصافي. هو من تما خرجوا عاوتاني. كاين الدورة، عييت يا بابا، خلينا نتسالاو، حنا كنخرجوا مرة في العام. خرخره شحية خرخره. يا بابا خلينا ندخل. سير سير. يا جيت شوف شي كنت تفلت علينا هادشي. هو النمر، ماشي النمر هذا، ما شنو سميتو؟ المش هذا المش. المش. المش من الاول. لا شوف على مش كي داير، عرفتي هذا راه خصو معامل. قطو الغابه. غنشوف علاش نشوف. ناري انت عندك حساسية تاع الشمس، شو وجهك كي كيولي ما كيشوف الشمس. هو كيكون الشمس كيولي فيها هكاك، ضروري خصنا داكشي ديال. غندير طبيب الجلد هذا بلاش. يا شوف ماما كي دايرة بحال المشه. راه مش. ولكن مش بري، ماشي ديال الدار. مش يعني مش كبيرة تهليه. مش الصورة هذا. ديري ديري. لقيت البنات جا الجوع، انا هادشي غالي ولكن ما عندي ما ندير، صافي خرجت غنحطو صافي. غناخذ انا العمر مارغريتا ودايره 45 درهم، غناخذ اختي بيتزا مارغريتا، ناخذ ساندويتش ديال هوت دوغ. ويلي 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 البنات، صافي غناخذ بيتزا، جوج بيتزات وكلشي ياكل. اش غندير؟ الله تكون كبيره. مادام خويا في كتافي كاع ما نخافش. ربي يخلي لي خويا ونموت عليه، خويا هو حمان كتافي، يا ربي يخليه لي. اولا تسكت، هما يجيبوا الماكله، شويتينا اخويا. خويا راه فيه الجوع ولدي، نوض عنده نشوفو فين وصل. فين هذا؟ واش باقي ما وجدت؟ فين هو؟ انا نمشي عنده. شنو بغيتي دابا هيا؟ طلبت بيتزات ماما. طلبت عا جوج. ايوا راه بابا ما عرفت فين هو، نقلب عليه. خويا باقا معطلة شوية. مارغريتا و végétarien. صافي الله يسهل عليك. اختي انا ظريفة الصراحة. شوفي الناس من العقل جايبين معاهم الماكلة وحنا الحافقين شارين الماكلة من هنا. بس عارفين فيا انا شعاق برجواجي زعما، وعادي جدا وعندي المصاريف وقرص الزبالة ديال الفلوس وضاربه فيها التماره، ولكن عادي في خاطر عائلتي. ها 50 درهم. شو دار فيا؟ شو اللي ترى باقي فيها؟ ها عطية هو يدير حفظه. عصرها عصرها من هنا وعصرها عصرها ودير. يلا برك وبرك هنا وعبرك راه فيها. بلاتي ماما اري شوية من هذه. هاي هاك بغيتو عاد خوي. صافي صافي داك كيتشوب خايب كاع ما دير قدامي انا. المشاركة المهم هي المشاركة خلاها. المهم انا من الناس اللي bourgeois. حنا ال bourgeoise مع نجوى تعيشوا الرفاهية. دابا عاد ديري حار هذاك العيد. ماما حشومه ماما ما دي معاك هادشي. صافي اش غديري ليه؟ سكتي ديهم سكينة ولا شنو؟ دوم سكينة. راه شي كغتسكت. هي من حقك. دابا خديتي داك لينيكس نشوفو ماما اش غدير. الام المغربية هي هذه مع جات هذاك الشيء غالي قالت لي والله ما نخليها لهم. صحتك حبيبي. هاكا ماما يلاه لوي. دابا يجي ديري وحده فوق وحده ديريها. بصح ماما من حقك 1000 ريال ما تبقاش ليهم. دي معاك حتى هادي يا ماما. دها طبيله. يحصلوني برا. زعما الا ما كانوش يحصلوك ديها. هذه زوينة نحطوا عليها الطاجين وكلشي. يا ويلي يا ماما ما تسرطني الحاجة. انا كنضحك بنتي واش انا بديت هاد الزوين. يلا زيد. شوفوا الفيل. واو. هاد الفيل راه شارف مسكين ما قدرش ياكل. زوين. واو شوف الفيل كي داير مسكين راه مريض دابا لي بحال عيموت. الحيوان اللي جايبين نطلعك انا ناخذ الورقة ونطلعك. خاص ناري شنو ناضي في وجهه. درهم ديروا لك lunch box غدا. باش توكلي الزرافه خصك تخلصي 70 درهم. الصراحة حشومه عليهم، واني انا كنت باغا نخلص غير الوراق ما بقاوش عندهم. كنت باغا نطلع ولدي يوكل الزرافه. 70 درهم ما غيوكلها شي يخاف منها بعدا. لا تجي نشوفوا السبعاجي. هزاتو معايا ولا؟ ولا 70 درهم ما صحتش باش توكلي الزرافه ما كتبان. حشومه عليهم هادشي راه نبغي لا ربي لا عبدا. زعما حنا مغاربة في بلادنا خصنا نتمتعوا بخيرات بلادنا. الدخلة صاحبتي زبرات الفلوس. دابا غير بينات. توكلي الزرافه 70 درهم. كتخلصي كتدخلي. شوفي هادي راه دايرين هادي الناس. ويلا صاحبتي زبالة الفلوس ديال الدخلة، زبالة فلوس الماكلة، وعاوتاني باش تزيدي الزرافه صاحبتي توكليها 70 درهم بزاف. اوبلا ومالك يا وليدي؟ لا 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 برافو. هادي اوبلا اوبلا. السبع راه خصو يكون صغير. ولا صغير راه ياكل الدجاج يخرج لك. لا بالعكس. هما شاف ما يقدش. راه هما ولادهم راه زلاليت. هما عندهم كاس افريقيا. سيهم شرقوه سيهم. راه ولادهم. راه عيالاتهم بجوج فين كاينين. دابا هما دايرين لي بزاف العيالات باش يولدوا زعما. ها شي ها واحد بلا تماما شي. هذوك ولاد وهذوك. لا عيالات. لا راه العيالات كبار. انا ما كبار صاحبي. يا ربي ينقذ، يا ربي ينقذ، يا ربي ينقذ، كندير راه ما تحت الشجرة. يا ربي ينقذ، يا ربي ينقذ. اجي اجي خرجوا ولدي خرج. مسكين ما قلتي. الاسد شرف. باش عمتي عيالات وانتي حضرتي لهم العرس؟ هادشي راه والله حتى ديال السبعة هادو. ديال. لا بؤات عين. ايه. يلا ولدي نمشيو يلا. هو اللي شفناه من اللي هادو اللي كانوا مخبيين ما بانوش لينا. عنده جوج عيالات يا عمتي. ايوا راه سبع من حقه. ماما قالت لها اتساع كاين والخلا فابور. ولي ولي عايش فابور. ما كيخلص لا ضو لا ما لا ويفي لا هذيك جوابه. مازال الناس راه كيخلصوا عليه 1800 باش يدخلوا. كنا انا والزوره ناعسين في السبيطار يجيبوا لنا يطراو ب 160. ولا جاو ولا جا. اجي عليس عليس، اجي نشوفوا حاجة اخرى اجي. خسر عليه 10000 ريال في الدخلة الى ب 10000. والماكله عمتي ونوكلوا الزرافه ب 70 درهم. يلا زيدوا باش نمشيو. شفتوا الحيوانات، جينا شفنا الاصدقاء ديالنا هنايا اللي كانوا اصدقائنا، سلمنا عليهم، شي وحدين طلبنا منهم المسامحة ما بغاوش يسامحوا لينا، صافي حنا غادي بحالنا. قريدات هذوك ولا ما عرفت شنو هما. شنو قريدات عمتي؟ هذوك شنو هما؟ شتيهم؟ عرفت مثلا نقول لك سميتها بطاش. ماشي بطاس، هذاك النمس، اي نمسون راه هو مغطي مور الاخر. والنمس ها هو جاي. والنمس قلت لي بيت على الظن ديالو. التراب هذوك ياكلوا التراب هذوك. واش هادو ميتين؟ لا كيتشمشوا راه كيدخلوا لذاك الماء يتمرمغوا يتمرمغوا. الطيور اللي طلعوا عليهم من الفوق. راه الاخرين راه الاخر راه شتي شتي. واه. يلا هذا زيد. ما يديروا بنادم والو ولا كان حداهم لا. شنو هو؟ يشدك ماما يديرك في دغمه يديرك. دوغ ما هذا. عرفتي فمو، عرفتي ماما الا حل فمو قدام. كي زعما هي هذا يدي ادي. لا ما غاديش يحشم منك، غيدير بوجه ويلي يدير بوجه العشرة. الرجال العشرة والجوره. وغيدير بوجه الوليدات. ومراة كبيرة. وغيحترمك. هو جاي عندك نيشان يا ماما، وراه باغي يشد شي طائر ياكله. ها انت شوفي كيتسلت، شفتي؟ الله العظيم كي داير هذا. واش كياكل؟ تراب. ها هو على عاشب. لا باين عليه العشوب. هذا كياكل. عاشب تياكل هاد الوراق الشجر. واو. تياكلش اللحم. سير. سبحان الله العظيم. هو باغي تياكل الدراري. تراب هذا كيشم. الدجاج. عرفتي ليت هذا الا درتي ها هو جاي لك ناري ناري ناري. ومالك اخويا؟ والله الا جاي لينا هذا. حمزة طاكي طاكي هذا جاي هنا. تقدر تدابز معاه حمزة. أنا حاجة وحده نضمنو ما يشدنيش. انا تهرب. ياكل التراب ولا ما؟ كياكل التراب. كبار. اجي اجي. واه. اجي تفاهموا اجي. اجي نقول لك. تبارك الله. حتى كياكل. هاي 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 هاي. كحلوشه. كحلوشه. هي كحلوشه. اختي. ناري كنت باغا نصور لكم البنات وكلنا النعامه درنا الشوه الصراحة، حنا مشوهين ماشي ديال الخروج. حمزة دخل هذا، لا حمزة ليت دخل عندها حتى لداخل ما تيخافش تبارك الله. وكلها ما تيخافش داخل عندها. شوف وكل ما شي خافش وكلها. ماشي راه غادي يمشي يدخل عندها لداخل. ما عارفش هو والله تطلقبه. صدق وليدي وتجرك تفرسك تما تجبدك مصير راسك. شوف غادي شوف. ها ان شاء الله ديك انا ماما فاش غنمشي لاوروبا وغنرجع. شوفي هذا، شوفي شوفي الطاوس، شوفي الطاوس، شوفي كي داير. شنو قبل مزيان. ان شاء الله ماما كلشي قريب ما بقى والو. شفت يلا زيد، باقي شي حاجة ما شفناهاش. تمساح انا ماشي مشكل، سير ورينا لاكوست. عرفتي انا غديني حتى الطاكسيات. صافي عمشي نديوك ونمشيو. كون كانت عندي الطوموبيل عمتي كنت ديت حتى للدار. شديني وحق الله. الطاكسيات ديال. دعي معايا نشري الطوموبيل عمتي نبقى ندورك. ان شاء الله يا غنديك ونجيبك. غزالات. هادو شفناهم يا عامرة. شوف. أوه. شوف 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 شوف. هيا هيا ليث هيا هيا. آه، ليث. واو. ويلي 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 شي كيف الشعر. ويلي مسكين شعري نضحك ما في والو. ماما مشي نشطح معاهم كنعرف. نشطح معاهم كنعرف. ماما كون ما كانش ماما خويا كون شطحت. أولا. يصوروا معاهم زوزين. احسن من بابا، ما كانش بابا انا في يوتيوب. انت اختي شوف، يلا شي شطيحه عمتي، شي شطيحه، شطحي شطحي. شطحي عادي بابا. أتيكا أتيكا. ليث. ديري بحالها والله، ديري بحالها. برافو. كبيرة. أليس اجي ليت ويلي ويلي أليس اجي هنا هنا ليت ويلي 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 أليت رجع، راه هو سير حداه باش يدير لك النفاخة حداه. انا هزك، انا هزك أليت باش تشد، انا خليه يهزك باش تشدها كبيرة، خليه يهزك. المهم الكبيدات ديالي حنا راجعين بحالاتنا حيتاش صافي خصني نمشي للخدمة، راه عيط لي نمشي من هنا للخدمة وعيان عرفتي لبست السبرديله اليوم غاد السبرديله غضرني في رجلي مزيان. تا العشية ماما منين تكوني خارجه وجيبي لي الصابون تا العشية ماشي دابا. لا يتعجبك الحال. وقول ما نعاودش نديك دابا ما قلتيش ليا عجبك الحال. عجبو الحال. خسرنا اليوم الفلوس مزيان. هادشي علاش ما كندير والو، راه انايا راه في عرق برجوازي ريفي. الفلوس كندير لهم الصبح مشاو كنحنش في دين امهم. ما خصنيش نكون هكا الصراحة. وين اختي واحد مرة مرة يخرج، ما شوفوا منين جيت ما خرجنا اول مرة. مرة مرة الواحد يخرج. ماما انا كنت شي حاجة. داكشي اللي كاين.